عندنا ماكينة اللحام الميج 280 تعطي 200 أمبير صافي. تلحم القوس وتلحم ميج 2 في 1. القوس اللي هو اللحام العادي هذا، وتلحم ميج. تلحم حديد، ستيل ستيل، ألمنيوم، سواء قوس أو على الميج كله تلحم ألمنيوم وتلحم حديد. تشيل البكرة اللي 5 كيلو، والبكرة 1 كيلو، والبكرة الكبيرة 15 كيلو. صراحة الماكينة جيدة، سويت عليها اختبارات ممتازة جدا جدا. وزنها حلو وحجمه ممتاز. تشتغل إن بغيتها على الغاز وإن بغيتها بدون غاز. تشتغل برضو عندنا الأسلاك اللحام الحديد اللي ما يحتاج غاز، وفيه السلك هذا شكل الماكينة. على مواصفات الماكينة، عندك 4 فرارات، سرعة السلك، الامبير، تأخر الغاز، سرعة السلك أول ما تضغط التورش. هذه الفرارات الميزانيات. عندك إذا حولتها على الميج اللي هو لحام القوس، خلاص يلتغي هذا، بيصير هذا هو الامبير. بصور لكم الحين اللوحة حقتها، وسبق ونزلت بالسناب اللي هو التصوير الحامة. هذا طبعا الحامة الألمنيوم، وفي الحام له حديد، بس عاد الحديد معروف ما يحتاج يعني توضيح أكثر. لكن الماكينة صراحة جيدة، تتحمل، قوية صراحة. اختبرناها يعني تقريبا فترة طويلة وناجحة، يا ربي لك الحمد 100%. إن شاء الله أنها تكون واضحة الماكينة وسهلة. طبعا عندنا هذه جميع البكرات اللي تركب عليها زي ما وضحت لكم. تركيبه سهل، بس مجرد تدخل السلك من هنا، تركبه على هذه، تكبسه على التورش على طول. ماكينة سهلة، بطلة، مريحة بالشغل، سواء بغيت غاز أو بدون غاز، مريحة جدا. أو ما بغيت تشتغل على الميج، تشتغل على القوس، لحامة فنان جدا جدا، أفضل من المكاين الأولى. لحامة القوس سواء كان حديد أو ألمنيوم، مريحات جدا جدا بشكل ما تتخيلون. هذا ألمنيوم قطعتين زي كذا، وإذا ما لحمت قطعتين زي كذا ما استفدنا. طبعا هذه الماكينة اللي عندي الألمنيوم، نفس الماكينة اللي صورتها بعد، قطعتين سوا. تصور الولد بدأ بالألمنيوم. والله ما عندك وقت يا صالح. طبعا هذه الماكينة الكبيرة ألمنيوم. أعوذ بالله يا صالح. بس صالح مجرم فنان، والله ما انت سهل يا صالح. هذا الحام صالح بالألمنيوم ما شاء الله. اصبر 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 لك ما مدحته. لا فنان ما شاء الله. طبعا هذه الماكينة الكبيرة هذه